عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في réussir mon bac. الدرس تاع اليوم هو premier chapitre في الجيومتري اسمه angle. دونك أول حاجة نبداو بها هي définition. هنا خدينا droite x بريم وخدينا زادا droite أخرى x y بريم و z بريم وهنا عندنا point A وهنا عندنا point B. D'accord. Donc هنا pour commencer نقولو هنا اللي عندنا droite تاع x prime ou y prime sont coupés par une séquente z prime. Donc séquente هي التقاطع. نقولو اللي هو z prime تشوف فيه تقاطع x prime y prime. دونك هنا الدرس الشابتر هذايا عملناه ديجا في 9 اني اما بالعربي. جوست هو كل شيء باش نحكيو عليه بالفرنسي. سي سا. باهي. اوتر شوز اللي هي باش نزيدو نحكيو على des angles اللي هو باش ناخدو الكام تاع باغ اكزومبل x a z بريم اللي هو هذا و z b y بريم. داكوردو هذاك يتسمى deux angles alternes internes. دونك هناك هذا angle alterne interne. داكوغ فوالا نحطهم هكايا. باهي برشا. توا ثاني ناخدو كولور أخرى ناخدو الأحمر باغ اكزومبل ونحكيو توا باغ اكزومبل على x enfin نكتبو هنا x بريم a z اللي هو هذا وناخدو توا y بريم b z اللي هو هذا. هذايا هذوما زوز لي دو زونغل نسميو دو زونغل كوريسبوندون. نقولو دونك هنا شلاك دو زونغل كوريسبوندون. جوست هذوما كلهم ديفينيسيون لازم نعرفوهم وكهو. باهي ناخدو كولور أخرى وهي الأخرى توا نحكيو على الأخراني. الكا الأخراني هو x بريم a z اللي هو زاد نفسه هذا مع y بريم b z اللي هو هذا. فيهم واحد بعضهم هذوما زوز. باهي هذوما يسميو angle intérieur et d'un même côté. دونك نكتبو هنا ce sont deux angles deux je vais en fait angle intérieur et d'un même côté. باهي توا الكا اللي باش ناخدوه توا هنا نشوفو x بريم y بريم هما نشوف فيهم باراليل. دونك هنا الكونديسيون هادي لازم تكون واضحة و فيريفيي. دونك x بريم ناخدوها ديما كيكا on va supposer ديما كو x بريم باراليل à y بريم نشوفو شنو يعطينا بارابور هادي. هنا حطيتهم بخذها بالصغير باش ناخدو نتذكرو شنو عندنا قدامنا. باهي قلنا هنا على لي زونغل التيرن انترن اللي هي هذي وهذي. هنا شوف يصير وقت اللي يبداو x بريم y بريم باراليل و تجي z بريم سيكونت عليهم زوز هكا. داكوغ دونك لونغل اللي هو هذا وهذا يوليو ايغو دونك قد. داكوغ دونك اللي هو توا عندنا x بريم a z بريم و y لونغل هذا y b z قد. داكوغ كيف كي نخدينا هذا وهذا. داكوغ زادا كيف فوالا. هنا كيفاش نعقلوه نوريكم حاجة باهية كيفاش نعقلوه كي يبدا عندنا الفورما زد. شوف لهنا داكوغ هنا زد دونك ناخدو جوست الكوان تاع زد ويعطينا هذوكم لي دو زونغل ايغو. لازم نعاود نذكر لازم اللي x بريم و y بريم باراليل. داكوغ كيف كي نخدينا زد بالمقلوب ميقلقش. Ok, donc revient à dire que l'angle هذا ou l'angle هذا قد. باهي c'est ça l'idée. Voilà. باهي هذا بالنسبة للانجل الالتيرن انترن. نتفسخوه ونتعداو l'angle اللي من بعدو. توا dans notre cas اوبس نعاودو ناخدو من الأول جديد.
وباش نحكيو على لي زانغل كوريسبوندون. داكور دونك لهنا الكام تاعنا ناخذو بالاحمر. باهي اللي هو قلنا هذا وهذا كيكا، دونك هذا وهذا بارفي. دونك توا دون سو كالا هذايا يولي هذا وهذا قد داكوغ. هذوما زوز قد يوليو في الكا كي يبدا عندنا اكس بريم باراليل ا y بريم، يوليو لي زانغل كوريسبوندون ايكو. كيف بالنسبة كي جات هذا وهذا. داكوغ هنا كيفاش نعقلوه؟ قبيله قلنا بالزاد، توا باش ناخدو اف. شلاك اوكي نشوفو اف هنا هكا كيف شو دايما مثلا اللونغ خذيناه من برا، دونك حتى ذا ياخذوه من برا. كان باش ناخذ من برا، كان خذيناه من الداخل، راهو حتى هنا من الداخل. جوست عندك اف وتفهم شنو يصير عندك. كيف كي نقلبو اف ها. دونك سكرا اف هكا اي فوالا عندنا شكل اف. كان نجم نكملو بيه هكاك. باهي تعداو الاخراني. وباش نحكيو توا على لي زونغل انتيريور اي دا ميم كوتي. وهي توا كولور روز. نعاودو ناخدو ستيلو، وهنا اللي هما هذا وهذا. باهي هنا ماهمش قد اما مع بعضهم يعملوا 180. داكوغ دونك هنا عندنا اكس بريم ا زد بريم بلس y prime b z égale à 180 degrés. باهي وهنا كيفاش نعقلو؟ كيف بالنسبة لهذا، نعقل هذا وهذا. داكوغ هنا كيفاش نعقلوه ب u. داكوغ كيف u مقلوبة هنا هكا. باهي توا العكس بالعكس. اش معناها كان جي عندي اللي اكس بريم باراليل، وعندي باغ اكزومبل كان جي عندي الدوني اللي تقول عليها اللي هم هذوما ستيلو، تقول عندي اكس بريم ا زد بريم بلس هذايا ايكال 180 دوغري. داكوغ ونشوف عندي زد بريم 50 على الدروات هذوما زوز، دونك نجم نقول اللي اكس بريم و y بريم باراليل. اوكي مرة الأولى قلنا الشيرة هذه، وتوا كي نجي عندنا هذه نجم نقولوا الشيرة هذه. داكوغ كيف بالنسبة ترى نحاول قداش نجم نرجع بالنسبة لهذه. زيد نفرغ. كيف بالنسبة لهذه كان عندي اللونجل هذا قد اللونجل هذا، وعندي زد بريم 50 على اكس بريم y بريم، نقولوا زادا اللي اكس بريم باراليل ا y بريم. داكوغ حنا قلنا اللونجل هذايا نسميوه 1 وهذا نسميوه 2، قلنا اللي 1 ايكال 2 على خاطر كان عندنا هكا، وبعد قلنا اللي زد بريم 50 عليه. دونك توا قلنا اللي 1 ايكال 2. توا كان جات عندنا 1 ايكال 2 دوني العكس بالعكس نقولوا زد بريم 50 على اكس بريم y بريم، وراهو دونك اكس بريم باراليل ا y بريم. كيف بالنسبة للكا الأول تاع لي زانغل انترن. هنا صورت توا السيركل، نحكيو على تريونغل ريكتانغل اي سيركل. داكوغ هنا عندي ريكتانغل تريونغل ريكتانغل، دونك زاوية قائمة مثلا زاوية قائمة عنده بي سي ا وقائم في ا، وهنا عندنا سيركل سي دو ديامتر بي سي. داكوغ دونك هنا عندنا القاعدة الأولى تقول سي ا بي سي est un triangle rectangle اللي هو الكا هذايا، يعني بي
A, B, C, rectangle, phi A, alors le point A appartient au cercle de diamètre BC. Donc appartient كما تشوف فيه البوان A هذايا موجود بالضبط على السيركل دو diamètre BC. D'accord. والعكس بالعكس إذا نقول هذاك علاش معناها réciproque نقولوا que si le triangle ABC est inscrit dans un cercle de diamètre BC, alors ABC est un triangle rectangle en A. D'accord. Donc هنا نشوفوا فيه التريانجل كله on suppose que ما نعرفوش اللي هو rectangle هنا. pardon كيفاش نجم نحنا هنا نقولوا ما نعرفوش اللي هو rectangle triangle هذا. اوكي نشوف في التريانجل كله هنا ABC inscrit في السيركل هذايا دو ديامتر بي سي. معناها اش معناها انسكري؟ معناها جوست البوان سي يمس في الدوره، والبي كيف تمس في الدوره، والا تمس في الدوره. دونك هذاك معناها انسكري. دونك ا بي سي سي ان تريانجل ريكتانجل. وين نشوفوا وين لازم نشوفوا نحيو الديامتر ومعناها يمشي البوان الاخر. هاو الديامتر نحيناه يبقى البوان الاخراني اللي هو ا. جوست هذي هذا جوست نسحقولهم جوست باش في الهندسه باش في الجيومتري باش نبينو بيها. الوغ توا angle inscrit angle au centre. داكوغ هنا enfin angle من غير اس. باه هنا كي ناخذو دو بوان باغ اكزومبل هنا ا على السيركل عندي سيركل دو سونتر او، السيركل سي دو سونتر او اللي هو هنا في السونتر، وهنا عندي بي. داكوغ باه هنا باش ناخذ توا بوان ام ونربط لونجل ا ام ان ا ام بي ا ام بي. داكوغ دونك هذايا لونجل عندي لونجل الاول هو ا ام بي، وهذايا لونجل ا ام بي est appelé angle inscrit dans C. داكوغ دونك هنا ا ام بي ما نجمش نعمل بالشابو ا ام بي هو angle inscrit dans C. ok puisque هو un angle donc نجيو نحطو الشابو هنا. بارفي. اوكي توا باش ناخو لونجل ا او بي اللي هو هذا. باهي توا هذا ا او بي وينو نكتبها. اوكي دونك توا ا او بي هو l'angle au centre associé à cet angle inscrit. D'accord. Donc on voit l'angle au centre associé à cet angle inscrit. Parfait. نشوفوا توا شنو الفرق بينهم الزوز. نمسك على بوان انجل دونك جي هكاك. باهي قلنا عندنا propriété تقول la mesure d'un triangle d'un angle inscrit dans un cercle اللي هو هذا الازرق est égal à la moitié de la mesure de l'angle au centre associé. donc اللي هو A و B. donc هذا هو شطر هذا، يعني هذايا مرتين حقه. مثلا كان جاي A M B 30 راهو A و B 60. داكوغ هذيك الحاجة الأولى. ومن بعد نشوفو زادا اللي A و B و A M B ils interceptent le même arc AB. داكوغ دونك اللي هو هذا. هذا سي تري امبورطون زادا. هذا باش تكون ساعة الفكرة نتاعنا نتاع هذايا الشطر هذايا. نقولو هنا les deux angles interceptent le même arc AB. باش ما نرجعش للصار. وبيسكو هو سي ان arc donc